أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وكذلك الوهاب من أسمائه فانظر مواهبه مدى الأزمان. أهل السماوات العلا والأرض عن تلك المواهب ليس ينفكان. اشكر الله أن وهبك الله عز وجل هذه النعم. الله عز وجل يقول: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. نعمة واحدة ما نحصيها. الآن أوقف برا الخيمة وشوف الأشياء التي تنظر إليها ما تحصيها. لو تقعد ساعة تقعد تعد كم ورقة في هذه الشجرة اللي قدامنا يمكن ما تقعد لنا الصباح وانت لسه ما خلصت. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. طيب إيش اللي ضد هذا الكلام؟ إن الإنسان لظلوم كفار. شوف كيف الله يعاملنا، شوف كيف نحن نعامل الله. الله عز وجل يقول: يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. قال الله: وإن من شيء إلا يسبح بحمد ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وفي كل شيء له آية دليل على أنه واحد سبحانه وتعالى. تأمل في نفسك يا غالي. الله في سورة الطارق الجميع يحفظها يدعونا إلى أن نتأمل في أنفسنا. فلينظر الإنسان مما خلق. يقول الشيخ ابن عثيمين: الله يدعونا، الله يقول: يا عبادي تأملوا في أنفسكم. فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. الله عز وجل يقول: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولو كان من أفقر الناس ما عنده ريال واحد. ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد. وتقوى الله خير الزاد ضخرا وعند الله للأتقياء مزيد. ما هو المزيد؟ رؤية الجبار. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. الزيادة رؤية الله. على الأرائك ينظرون إلى الله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. هذه واحدة. إذا هذه ما كفتك اسمع الثانية: لا تقنطوا من رحمة الله. إذا الثانية ما كفتك الثالثة: إن الله يغفر الذنوب جميعا. إذا ما كفتك الثالثة في الرابعة: إنه هو الغفور الرحيم. 4 أشياء يقول ابن مسعود هذه أرجى آية في كتاب الله. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه يا الله
الله يتكلم عن موسى ما تحمل. قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. موسى عندما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. متى تفيق قلوبنا ونعلم عظمة الله؟ يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم صورة غير صورتك، صورة عبد الله غير صورة بدر، الصور مختلفة. من الذي صورنا؟ إنه المصور إنه المصور. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. نريد أن نحقق العبودية لله. سأترك يا رب ذنبا مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم. ليش؟ أحبك ربي. أسألك بالله بحرك المحبة لقلبك لله. أحبك ربي وهذا رجائي بأنك تقبلني يا كريم بأنك تقبلني يا كريم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون. كانت هذه كلها لله. أرواحنا أنفاسنا أسماعنا أن تكون لله.